الرسول صلى الله عليه وآله وسلم يقول: حسين مني وأنا من حسين، أحب الله من أحب حسينا، حسين سبط من الأسباط. إذا كان حب الحسين من حب رسول الله فإن بغضه من بغضه، فكيف بمن قتله؟ وإذا كان حسين مرتبته كمرتبة الأسباط الذين قال الله عز وجل عنهم: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده، وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط، فإن عظم قتل الحسين كقتل أحد الأنبياء الأسباط. يقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أشد الناس عذابا يوم القيامة رجل قتله نبي أو قتل نبيا وإمام ضلالة. إن قاتل الإمام الحسين إمام ضلالة، فكأنما بك يا ابن بنت محمد قتلوا جهارا عامدين رسولا.